السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناة تربية الحسون، الصفحة الرسمية. معكم جلال. صلوا على رسول الله ليصلى عليكم عشر صلى الله عليه وسلم. إخواني أخواتي، لنا عودة لكم في موضوع جديد إن شاء الله مفيد وشيق. الموضوع تاع اليوم هو إخواني إحنا في شهر ديسمبر إن شاء الله، وبداية التجهيز من أجل التزاوج والإنتاج. إخواني أخواتي، معظم المربون يعتقدون بأن التجهيز من أجل الإنتاج هو تزيين الأقفاص وإعطاء الذكور والإناث سلطة وإعطائهم خس وهندبة وتفاف وما شابه. لكن أخي المشاهد، التجهيز عبر مراحل لكي نفهم مع بعض. يعني نقدموا التفاف أو الهندبة ونقدموا السلطة ونقدموا الأكل وكذا. التجهيز يأتي في الأخير في تزيين الأقفاص ووضع الأعشاش والتعشيش وما شابه. يعني تجهيز الإخوان وش نقصدوا به احنا؟ دركا تنطلقوا معايا مرحلة مرحلة. يعني وش نعمل أنا؟ الحاجة اللي نديرها أنا نحطها لكم أنتم الإخوان باش تبدوا معايا، باش كيما نقولوا احنا ما تكونوش اون غوطار. شوف، تجهيز هو الأخي المشاهد باه تفهموا جيدا، هو أنك تجهز الذكر تاعك وتجهز الأنثى تاعك قبل تجهيز السلاكة ولا تجهيز الأقفاص وما شابه. يعني اللي عنده سلاكة مش مشكل أنه يحط الأغصان، يوجد السلاكة من كلش. الأقفاص كيف توجدها من كلش وتعلقهم في مكان وتخليهم حتى حين الوقت. بصح التجهيز هو تجهيز الذكر تاعك. يعني كون ما يكونش الذكر ما تكونش الأنثى، كون ما تكونش الأنثى ما يكونش الذكر. تجهز الذكر تاعك. الحصة تاع اليوم في التجهيز الإخوان هي تجهز الذكر تاعك، سواء حسون أو كناري أو أي طاء. كيفاه نجهزوه؟ بداية العمل تجيب لوز مطحون أو كما تشاء، وتجيب قطعة من حبار السيبيا كما نقولوا حنا، وتحاول أنك تفرغ الفتة تاعها فوق اللوز. كما نعرفوا حنا اللوز فيه فوائد للذكور من أجل الجهوزية للتزاوج لتفادي عدم خصوبة البيض وما شابه، والكالسيوم أيضا حتى هو فيه فوائد للعصافير. شوف معي أخي المشاهد، ما نكثروش الكمية تاع الكالسيوم. هنا هذا المقدار اللي درته مقدار تاع 4 عصافير، يعني راح يدير عصفور واحد يدير مثلا هكذا المقدار هذا، يعني يكون على الأقل ربع أو نصف جودي. فهمني يا جماعة؟ هذيا نخدم بها أنا كل عام باه نجهز العصافير تاعي كما شفتوني من غيار الريش وأرواح. هنا نجهز العصافير تاعي طبيعيا عادي جدا، ونعقمهم ومنطوع مرة بصلة مرة ثومة مرة كذا من أجل التطهير وما شابه، خل التفاح. المحفزات أو الفيتامينات من أجل التزاوج تستعملها في عندما يكون مثلا أنت جهزتي العصافير تاعك من غيار ريش وروح طبيعيا حتى شهر فيفري. لكن في شهر فيفري ونصف من شهر مارس شفتي العصفور تاعك مازال ماهوش جاهز 100%، او الانثى تاعك ما عندهمش انك حس بعينك تشوف باللي ما همش جاهزين 100% للتزاوج، ثم تقدر تتدخل انك تمد الفيتامينات من اجل الجهوزية للتزاوج. فهمنا؟ فيتامينات التحفيز الاخوان. وما تنساش التطهير باش ما يمرضوش لك العصافير. درك احنا خلطنا اللوز مع الكالسيوم، وش نديروا له؟ نضيفوا له، درك نذكر لكم في الاخير الفوائد. نضيفوا له قليل من العسل. ما تحطش الكميه تاع العسل في اللوز المطحون اكثر من اللوز. فهمنا يا جماعه؟ دقيقه فقط نشوفوا شي المشكل هذا. نحطوا ديما كميه صغيره تاع اللوز هكذا مثلا، ونخلطوها بحيث ان نشوفوا اللوز اكثر من العسل. علاه؟ لأن كثرة العسل فوق اللوز كي يأكل منها العصفور راهي تنتفلو الريش تاع الوجه، يعني تفرطسو. يعني انت ما لازمش تكون كمية العسل أكثر من كمية اللوز. فهمنا يا جماعة؟ ذي من ناحية المقادير. ومن بعد كي تكمل تخلط اللوز المطحون والكالسيوم هذا مع العسل، تتركها لمدة 24 ساعة لتجف حتى يجف وتولي يابسة باه تقدمها للعصفور. يعني كنت تقدمها كيما هكا فري راهي تنتفلو الريش تاعو. فهمنا يا جماعة؟ درك من بعد نبريباراها ان شاء الله
نعت لكم كيفيه التحضير. درك واش دير انت؟ تخليها 24 ساعه، يعني يوم كامل، تبات ليله كامله تشيح، ومن بعد تقدمها في الجوجي هكذا. مثلا عندك عصفور تقدم له الربع فقط، وتتركها لمدة 3 أيام 4 أيام عادي. لا تخلطها مع صفار البيض، لكن خلطها مع صفار البيض من المستحسن 24 ساعة وترماها، لأن صفار البيض يفسد. بس حلوز مع العسل فلا بأس، نحن في فصل الشتاء. تحطها في ربع جوجي وتخليها له لمدة 3 أيام 4 أيام، يأكل منها الذكر الحسون أو الأنثى الحسون، أو ذكر الكناري أو أنثى الكنار. هذه الوصفة يا جماعة راهي مفيدة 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 جدا للعصافير، خاصة في تقوية وزيادة حنجرة الطائر، تقوية وزيادة حنجرة الطائر، وتقضي على الميكروبات. العسل يقضي على الميكروبات في حنجرة الطائر. قدمها لعصفورك لمدة 3 أيام أخي المشاهد، ولاحظ الفرق كيفاه العصفور تاعك يبدأ يتحسن، كما نقولوا احنا يزيد يقوي في اللاقام تاعو، يقوي في صوته، وجهزوا من ناحية كما نقول احنا السكس تاعو، يجهزوا به يتزاوج في فصل الربيع. هذه الوصفة تقدمها مرة كل 15 يوم ولا مرة كل شهر حتى يأتي وقت التزاوج. فهمنا يا جماعة؟ كان معكم أخوكم جلال، استناونا في موضوع آخر إن شاء الله. سلام.